سايبلس لما سألوه على إمكانية خروجه من ليفر باور قال هذا أمر مستحيل، أمر صعب جدا. نعم سايبلس تقريبا عنده مواجهة. نرجع للحديث عن الفايت أحسن. خلينا نشوف من الخلف غدروك، ضربوك، دمجوك. خلينا نشوف كيف باش يكون الرد. التف لك هو من اليمين، التف له أنت من اليسار. سايبلس يا السادة في أجمل عروضه، في أجمل إمكانياته، بالإكس أمويت يضرب من بعيد. يا سلام. خلينا نشوف هذه الفايت تقريبا 4 ضد 1. نعم هكذا هي الصورة، 4 في مواجهة واحد. يلتف من اليمين، يتربص، التيكي تاكا وين هي، الاشتعال وين هو، الرقم الأحمر وين هو، الرقم الحولة. ضربة أولى، ضربة ثانية، يا سلام. ضربة ثالثة من الخلف، ضربوك من الخلف. التيكي تاكا ينسحب تكتيكيا. خلينا نشوف هذه المواجهة. بومبا موجودة، يختار، يبحث عن المساحة. سايبلس هنا يقدم أجمل عروضه. هو رجع لك. وين هي يا سايبلس، وين هي يا سايبلس، وين هي الهيد شوت. ها هي بوم. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا الله. بدات الماكينة الزرزباني. Life that got it, oh so dark, a life that falls apart, my heart been torn apart. أصل النجاح ليس حظ، ولا أصل النجاح ليس زهر. أصل النجاح هو إبداع ومخ واختيار وقناعة وثقافة والتكتيك، وهل النهايات والبطولات والتتويج بالألقاب برجل آخر كمثلك يا سايبلس. وإذا وصل لبطولة للبرازيليا أعطوه اللقب بدون نهائي للأبد. نعم بدون نهائي، لأنك رجل النهايات ولا قائد كلان. خلينا أقولها بصراحة، ولا قائد كلان ولا قائد جلد في السيرفر نجح مثل سايبلس، ولا عمل مثل سايبلس. استطاع انه يجمع كل الاعضاء يوتيوبر، كل اعضاء ليفر باور نجوم تقريبا. في باقي الكلانات تلقى 2 أو 3 في الماكسيموم كحد اقصى، ولكن مع سايبلس كل الاعضاء نجوم ويوتيوبر تقريبا. التيكي تاكا، نعم يا التيكي تاكا مقتبسه بفكر جديد، بفكر القائد المعلم سايبلس. سايبلوس با جابالو هيت شوت للراس، عطاهالو. جابالو سايبلوس في الراس عطاهالو. حطهالو هيت شوت، حطهالو للراس بالمليمتر يا حبيبي، بالمليمتر يا حبيبي، بالمليمتر. نار يا حبيبي، نار. لا شنو هذا يا حبيبي، شنو هذا؟ هيت شوت للراس عطاهالو، حطهالو. يا سلام. الحريف قادر على إخراج ما لدى الحريف. الحرايفي بلغة المغاربة، صنايعي بلغة التوانسة، قادر على إخراج ما لدى الحريف. أتكلم هنا على سايبلس، يملك نجوم داخل كلان الأوفر باور لا تجدها في أي كلان آخر. نعم يحتسب لي هذا الزرزبان المغربي جملة من الأشياء التي أعطت هذا الشيء الجميل. أداء ولا أروع، نتيجة واحدة، دائما اكتساب، دائما فوز، دائما ألقاب. نعم هذا هو الزرزبان المغربي سايبلس قائد الليفر باور. بصراحة أقولها، ما يصنعه سايبلس يفوق الخيال، من أسطورة كلاعب إلى أسطورة ككوتش. وين كان هذا يا سايبلس؟ وين كان هذا يا ليفر باور؟ نعم وين كان هذا يا سايبلس؟ كما أنت عظيم يا سايبلس. الكاريزما والقيادة والأنافة كلها من صفات هذا الكبير سايبلس، هذا الزرزبان المغربي، الزرزبانات المغربية. نعم ارفع رأسك أنت هنا مغربي، ارفع رأسك أنت هنا الزرزبان مغربي داخل لعبة فري فاير. الزرزبانات المغربية هي ملوك وأصل لعبة فري فاير. يفهموها من عند أبو يحيى. الزرزبانات المغربية عشق لحد الجنون للعبة فري فاير، يتنفسوا فري فاير، يرقدوا على فري فاير.
يفيقوا على فري فاير، يمشيوا يقراوا فري فاير، يخدموا فري فاير، حياتهم الكل فري فاير، يتزوجوا فري فاير، يجيبوا ولاد فري فاير، يمشيوا كما قلت لك يقراوا فري فاير، يموتوا فري فاير، يحياوا فري فاير. هذاك علاش قلتها انهم ملوك اصل هذه اللعبة، يفهموها مني وكررها للمرة المليون. المغربيين الزرزبانات المغربية يا ملوك اصل هذه اللعبة، يفهموها للاخر والاخير. ارفع راسك انت هنا الزرزبان مغربي. او يا مغربي مش ممكن على هذا الامتلاك يا مغربي، مش ممكن على هذا التجرأ على امتلاكك للعبة فري فاير يا مغربي. المغربيين كما قال في حقهم الحجاج، المغاربة لا يغرنك صبرهم، المغاربة لا يغرنك صبرهم ولا تستضعف قوتهم، فهم إن قاموا لنصرة رجل ما تركوه إلا والتاج على رأسه، وإن قاموا على رجل ما تركوه إلا وقطعوا رأسه، فانتصر بهم فهم خير أجناد الأرض. الزرزبانات المغرب، الزرزبان المغربي سايبلوس في حالة هيجان، عطشان كلات، يجري ويدور يلوج على الكلات، يلوج على البداع السريع. القطار سايبلوس يضرب الاول، يا سلام، سايبلوس يضرب الاول يضرب الثاني، يطيح الثالث والرابع. شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ لا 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 لا، يا الله يا الله يا الله يا الله. يتساقطون يتراقصون، يتساقطون ويتراقصون بالأربع، صدق أو لا تصدق، بالأربع يتراقصون يتساقطون، صدق أو لا تصدق. سايبلوس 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 سايبلوس، ملا فايت وملا فايت وملا فري فاير، ملا فايت وملا فايت، ملا فايت وملا فري فاير، وملا هيد شوت وملا هيد شوت وملا هيد شوت بالمليمتر يا حبيبي. والراس يطير، الراس يطير، الراس يطير. لو الجاي يجري صاحبه وراه يقول له يجري يجري يجري، يطيحوا سايبلوس. اسكت، بوم، الراس يطير. انه الزرزبان المغربي سايبلوس، انه الزرزبان المغربي سايبلوس بالاربع يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي. لما تشاهد سايبلوس يعني هو يفتح كعبة الثلج، سرعة رهيبة جدا، نعم تعادل سرعة الضوء، أكثر حتى من سرعة الضوء وسرعة الصوت. اللي ما يعرفش هذه السر، هذه السرعة أنا نقول لك معلومة يعني واثق منها 100%. سر هذه السرعة هو أنه متألق في لعبة فورتنايت، نعم عنده شهرة أكثر من لعبة فري فاير، وظل فيها تقريبا أكثر من 7 سنين وهو يلعب مع الأجانب في هذه اللعبة. ليست هذه اللعبة فقط، حتى الماينكرافت أيضا عنده فيها شهرة أكثر من لعبة فري فاير. هذا هي سرعة بنية الجدار، تتمثل هنا في سرعة بنعة الثلج. الزرزبان المغربي سايبلو عشان سايبلوس عطشان، عطشان كلات، يجري ويدور، يجري ويدور ويلوج على الابداع السريع، القطار السريع. سايبلوس، سايبلوس يضرب، سايبلوس يضرب، يطيح الاول، يطيح الثاني، يطيح الثالث. شنو هذا؟ شنو هذا؟ الله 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 الله. يتساقطون يتراقصون امامه بالاربع، نعم بالاربع كيل، يتساقطون يتراقصون. صدق او لا تصدق، نعم صدق او لا تصدق عزيزي المشاهد، بالاربع يضرب. يا سلام يا سلام. ملا فايت وملا فايت، ملا فايت وملا سايبلوس وملا فري فاير، ملا فايت وملا سايبلوس وملا فري فاير. فسخهم، ضربهم، بكاهم. الاول يجري صاحبه وراه يقول له يجي يجي، نجري طيحوا سايبلوس، بوم، اسقط، هيتشوت للراس جاتو. انه الزرزبان المغربي سايبلوس، انه الزرزبان المغربي سايبلوس، الياس بن الناظور. يا سلام. تقييمي لهذا اللاعب حسب ما نشوف الاداء، كي تشوف الجمال وتشوف السرعة وتشوف الخفة، تقول هذا اللاعب النمبر 1 على مستوى الشرق الاوسط. لما سألوه وقالوا له شكون احسن لاعب على مستوى الشرق الاوسط، قال بكل تواضع خلي الناس تحكم،
خلي المشاهدين، خلي كل من يلاعب، كل من يشاهد، كل من يشوف في كل النجوم السيرفر الشرق الاوسط، خليهم يحكموا وحدهم، خلي الناس تتكلم وحدها، خلي الببليك يتكلم وينطق. انا ابو يحيى نقولها لك، نعم نقولها لك بكل صراحة، انت النمبر وان يا سايبلوس، انت كبيرهم يا سايبلوس، انت كبيرهم يا ابن المغرب، يا ابن مدينة الناظور يا الياس يا سايبلوس. انتهى كل شيء تقريبا في هذا الفيديو، وموعدنا مع فيديو جديد واسطورة اخر. اكتبوا لنا في التعليقات من تريدون في الفيديو الجديد ان شاء الله. نرجو ان نكون قد وفقنا في التعليق على اسطورة اليوم رجل التاريخ سايبلوس، ونرجو ايضا ان تكونوا قد استمتعتم باجمل لقطات الجلد الاسطورية. انتهى كل شيء تقريبا في هذا الفيديو، وموعدنا ان شاء الله في فيديو جديد واسطورة جديدة. وصلنا ان شاء الله بهذا الفيديو إلى أكثر من 30,000 لايك، نعم أكثر من 30,000 لايك، حتى نستمر بمثل هذا المستوى ونستمر بمثل هذا الإبداع. قناتي أنا المعلق أبو يحيى موجودة في الوصف، ادعموا قناتي حتى أستمر أكثر وأكثر وأقدم أكثر وأكثر من الإبداع من أجل إمتاعك أنت عزيزي المشاهد. لا تنسى اللايك والاشتراك في قناتي، أحبك في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I cannot breathe through toxic skies. You pollute